حيد بالك اخويا، حيد بالك. اليوم الاخوان نهار واعر بزاف. معكم الاخوان، كنتمنى على انكم تكونوا كلكم بخير وخير. اليوم النهار الثاني الاخوان، جينا المينا اليوم عند بحر الشاطئ. صراحة شاطئ غزال انا والاصدقاء. اليوم الاخوان غنحاولوا ندوزوا واحد النهار يعني في منتهى الروعة كما سبق في الفيديو اللي شفتوه الاخوان. صراحة الدنيا كتبان عامره. اليوم الاخوان غادي نخليكم تعيشوا معنا. اليوم ما شاء الله غادي نعيشوا بزاف ديال التجارب. فيا شوية د العيال الاخوان، جيت من الخدمه، يعني من الخدمة ما ناعشش، من الخدمة للبحر، ولكن ان شاء الله كلاكسون، الطريق عامرة الاخوان، ولكن ماشي مشكل. ان شاء الله غنحاولوا اننا نديروا شي حاجة اللي تنال الاعجاب ديالكم. الاخوان كتشوفوا وصلنا للشاطئ، الدنيا عامرة اخوان بزاف. نتوما الاخوان كما كتشوفوا معنا كنكرو بيكالا، كنتفاهموا، اجواء الصندالات تقطعين، ولا كارثه. النهار اليوم نهار عالمي. شكون اللي عيصوك؟ تفضل اللي عيصوك، طلع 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 اللي عيصوك. تفاح خاوة تفاح، عاود راسكم الدراري في داري. حيد اختي، سير سير، حيد بالك اخويا، حيد بالك. ها بشويه، ها بشويه، ها بشويه، ها كلشي عيك في طارو، كلشي ميسر، ها بشويه. انتم يا اخوان كما كتشوفوا الاجواء هائله، فهمت، كلشي ميسر. اليوم ما شاء الله نهار واعر بزاف، امور جامه، كلشي معوض، ركب على عمو. ما شاء الله اجواء جميلة في شاطئ عندي حليم هاد ال vitesse. المينا. هادي ناضي المينا الاخوان، شاطئ المينا المزرق. اللهم بارك. اجواء هائله، كلشي غزال. هادشي في المستوى. خوا بارنيش نجري، الله يرحم يماك. كما كتشوفوا الاخوان، السباح ديالنا هو غادي يمشي يجيب واحد gilet. اللهم بارك، العومه ديال الدولفين. بعدوش. كما كتشوفوا الاخوان، ها هو، اللهم بارك، زيد حي كاين. هيا خليكم صافي، شنو تجي حنا غنغرقوا لداخل. صافي، الله يعزك اخويا. زيد داخل، دخل داخل داخل، راه اليمين، راه اليمين، راه اليمين، داخل، سير سير خويا داخل تما المزرعه، راه اليمين، راه اليمين، هاي داك اصاحبي. خصك تبع الحوت، هاو بزاف. احسن نهار يا اخوان كنعيشوا في قلبنا مع وديروا like وديروا اشتراك بارطاجيو يا اخوان الفيديو. وديك الطنبوله ان شاء الله ناجلوها لوقت اخر. هنا في الشمال اي بحر كنتم غنمشيو ليه الاخوان، غنجربوا شي تسحيره فيه. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا اول salto ان شاء الله على بركة الله ذات الوالدين. يلا عمل شي حاجة تكون عالميه. بسم فهمتي؟ الله، ها شوية وحده وحده. اول salto غادي يكون سليقه. اها كنا واعرين ها. احسن. وها شوف باش تعرفوا، ها القد ها. اش غادي عارف؟ وهي برودة في هذا الماء وهي عومه. ويا اخوان اللي ما جاش لهذا الشاطئ حياته مشات باطل. احسن salto الدراري عالكون الجهة اللوريه. ها انت شوف كتقادد، بسم الله. لا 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 لا. آه. واعر سرعة، واعر. انا غادي سرعته بصراحه. اصلا جو صعيب. هيدا خا عندك. جو صعيب، ملي كتكون صعيب، ملي كتكون صعيب عندك تولي فيه. سير عبي سير. سير اخا، هو المقدس، سير. ها. سير طلع. طلع شي طيحه هيدا. سير، الجرمه مزيانه، ها جربت سير رجلك. كما كتشوفوا الاخوان، الدراري ديالنا هما تبارك الله عليهم. تبارك الله عليك، فوتوغرافي. تحياتي. لا ما تهربش عليك، لا الدري ما يقدرش، فهمت؟ لا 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 لا. ها. انا اسمع، شوف. حي من الطريق اخاوة، حي من الطريق. يا رسالي. اللهم بارك. باقي رجلك مع رجلي. لقينا همولة يا أروع. والعشاق في البيت صلوا عليه، والله صلوا عليك يا رسول الله، والله صلوا عليك يا رسول الله. اخوانا دخلنا هذا هو صدانا. حضان حضان، جينا بالصابرين. قال لك صور. جينا بالقوم الكافرين، والله صلوا عليك يا رسول الله. سرعة شوية، احسن نهار اليوم دوزنا، الله يعاون. سرعة شوية، كسيري كسيري شوية، كسيري كسيري. شوف الاخوان، كاين هنا واحد الجو رائع الصراحه. هذه كدير 20 فرنك الاخوان، 200 درهم الدخله، كتدخل الله يجعلك ما تقيم النهار كامل. هادو الاخوان كيديروا 100 درهم نص ساعه، jet ski كيدير 2000 درهم الساعه. حنا ناس ضعفاء، حنا ناس لقات الحال، نقدروا نمشي على 2000 درهم الاخوان. فحاولنا نخلقوا يعني من شي حاجة اللي بسيطة يعني في المستطاع ديالنا اننا نفوجوا بها، نديروا فيها فيديو انك نتوما تستمتعوا معنا. كما كتشوفوا معنا الاخوان، اجواء الصراحة هائلة داخل البحر. كنتاسف وكنعتذر على انني ما جبتش الاخوان بوشيطه ديال الماء، التليفون صراحة واخا الايفون ما كنقدرش نديرو في الماء لان ما كنتيقش الاخوان. ال vitesse مرة مرة كيتعكس الاخوان، هو كيتعكس ال frein هذا، واش عنده. كسيري مزيان، كسيري مزيان، كسيري مزيان. شنو راه اخوان، غادي نجربوا ان شاء الله jet ski، ولكن ماشي في هذه البلاصة لان هنا صراحة يعني كيجوا اغلبية الطبقة البرجوازيه، يعني 2000 درهم الساعة صراحة يعني غالي بزاف باش نكون واقعيين. يعني نحاولوا اننا ناخذوا شي ثمن يكون يعني جميل ونجربوا كذلك ال jet ski، نديروا به يعني شي جولة هنا في البحر وفي شي شاطئ. كنوعدكم ان شي شاطئ يكون تا هو زوين اللي يقدر يجي الانسان مع العائلة ديالو ويكون فيه ثمن. صراحة هادو كتستمتع. باش نتكلم على واحد المسالة مهمه، هادو اخوان راه ما كيتقلبوش الا لا بغى الانسان يقلبهم، هو يقلبها. يعني كتطلع جوج كيضربوا عادي، يعني راه طبعا ما كنميلوش يعني لواحد الجهة، نعمرو الثقل لواحد الجهه، دائما كنخلو التوازن ديالنا. السيد اللي غادي ينقز هو كما كتشوفوا يعني شباب التوازن ديالو كينقز يعني بشويه، يطلع بشويه، يعني ديك الهمجية ما خصهاش تكون. كتعوم ما يوقع لك حتى شي حاجه. كاين ناس انتم كما كتشوفوا العائلات، يعني نساء رجال الدواو الصغار، الناس كتدخل ما كتفهمش تعوم، والسيد هو تا كيعوم، يعني كتعوم عادي جدا والامور ميسرة. باش نتمناو السلامة للجميع. اما الهمجية طلع شي كيقلب، شي كيرول، شي كيدفع، راه ما خداماش، تقدر تقلبها في اي لحظه. شوية ديال الثبات، الانسان يحاول ياخذ يعني التوازن ديالو ان شاء الله وما يكون على الخير. عندنا الاخوة اليوم تحدي اننا نوصلوا من ديك الكويه الصفراء حدا ديك الدراري، هذا كيتعكس راه مزيان. ان شاء الله غادي نوصلوا وغادي نلقاو الماء بارد اكثر من هيدا، وغادي نستمتعوا تما شوية الاخوان، غادي نسالطيو ان شاء الله. البلاصة هذا كيتعكس شي شوية ال vitesse اللي حدايا. ان شاء الله حنا سيري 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 سير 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 سير. والله الا غادا عينا شوية ولكن حنا غاديين يا اخوان. على كل ساعة. على بركة الله، حنا نكونوا اول وحدين غادي نفوتوا جميع بيكالات. يلا نزل اديها. ما عندك الحق تفوت اخاو ديالو لا. لا عافوت، عافوت. عارف شو عندي تقلب بين هذا. انت ها. اوكي. غنبوسو وغنوثق، ها لا ما نعمل يدي، ها ها هي شفتيها. كاين. انتم يا اخوان كما كتشوفوا سالينا، خرجنا يا اخوان، عينا، غنغادروا المكان. صراحة الدنيا مازال عامرة شويه، الجو زوين هنايا، مع الاسف الدنيا الداخل عامرة بزاف. الجو مزيون، حربت تقريبا شويه. دابا غنغادروا المكان يا اخوان ان شاء الله. دابا صافي خارجين. خرجنا من الشاطئ الاخوان، كيبقى دابا حنا كنغادروا. صراحة قضينا وقت ممتع الاخوان، كنتمنى على انكم حتى نتوما تستمتعوا بهذا الفيديو، تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. كما كتشوفوا الاخوان، هادو فيلات اللي على البحر، كاينه شوية الغلا، يعني كتكراو 7000 درهم لليله، 8000 درهم، 6000، على حسب انت وصاحبك. يعني كاينه شوية ديال الغلاء هنا صراحه. صراحة ما خاصش هاد الشكاره، خاص ديك الشكاره الكبيرة ديال الفلوس هنايا، ولكن صراحة يعني الاجواء هائلة صراحه. هنا كاينه يعني بلاصة زوينة انك تقدر تخيم فيها وتبحر فيها. صراحة كاينه بلايص اللي قرابين تقدر تكري فيهم، يعني حمارتيل يعني شوية وتجي تبحر هنا. يعني كاينه مسائل زوينة ونقيه، وكنتمنى على ان تكونوا يتلقاكم هذا الفيديو وانتم بخير وعلى خير، وكنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.